السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة مقروء. واليوم سوف نتحدث عن كتاب المحاور الخمسة للقرآن الكريم للشيخ الدكتور محمد الغزالي رحمه الله ونفعنا بعلمه. الكتاب يتكلم إلى عدة محاور الذي دار عليه القرآن من وجهة نظر الشيخ. والقرآن الكريم هو كلام الله المنزل بالوحي على النبي محمد صلى الله عليه وسلم من سورة الفاتحة إلى الناس. قسمهم الشيخ إلى 5 محاور. المحور الأول وهو الله سبحانه وتعالى الذات الإلهية، والمحور الثاني الكون الدال على خالقه، والمحور الثالث وهو القصص، والمحور الرابع وهو البعث، والمحور الخامس وهو التشريع والأخلاق. وكل محور تكلم عنه الشيخ الغزالي بأسلوب يتضح فيه عمق الفقه الحداثي والرؤية الصحيحة لحقيقة الدين في الفطرة البشرية. وتكلم عن المحاور باستفاضة وتحليل وأمثال علمية ودينية. فتكلم في المحور الخاص بالذات الإلهية عن الله سبحانه وتعالى وصلته بالكون وحقيقته، وفند أيضا الآلهة الزائفة التي يتخذها الإنسان ويعبدها مع الله. وبالطبع بهدي القرآن موضحا أن الله هو الحقيقة الأولى التي لولاها ما وجد شيء ولا شيء يقوم ويوجد ويعيش إلا به. فهو المحيط بكل شيء خلقه، القيوم الحق الواحد الأحد الذي لا إله إلا هو، ليس كمثله شيء، وليس كما نرى في أديان أخرى من عمى وضلال ما لا يرتقي إلى هدى القرآن. وتكلم في مبحث الكون عن نظرة القرآن عن الكون، وكيف أن كل شيء في الكون يسبح لله، وكيف أن هذا الكون في حالة صلاة وطاعة وتسبيح لله عز وجل، وكيف أنه مخلوق بكم ودقة مدهشة تجعلك تهتف بقلبك وعقلك سبحان الخالق العظيم ذو الجلال المهيب. ويبين الشيخ وأنا متفق معه في هذا أن طريقة القرآن مختلفة في الاستدلال على وجود الله والشعور به عن الفلسفة الأغريقية، وهي أفضل، إذ طريقة القرآن تنطق الكون الصامت وتشير إلى غيب الغيوب بسر قاطع في غاية الهمس، وهي تشير بيدها إلى الله جل شأنه، عكس الفلسفة التي جعلت من افتراض التصورات أساسا للانطلاق، واختلطت للأسف بالأوهام والخرافات والتصورات الناقصة المتناقضة للذات الإلهية. وتكلم أيضا الشيخ عن القصص القرآني بعمق وتحليل وتنوير لمراميها البعيدة والعميقة الحية مع الأجيال، إذ أن قصص القرآن كما أرى أتت لتؤيد حقيقة واقعية، ولا تتترجم شيء إلا وهو معكوس وقد انعكس في الواقع، مما يجعل المؤمن ذي بصيرة أعمق في سنن قيام الحضارات وهلاكها، مستعرض تاريخ حضارات كانت أشد قوة ثم وشدت الثرى وأصبحت أحاديث. وهكذا فعل الشيخ محمد الغزالي مع البعث والتشريح، كما أنه أيضا تكلم عن أشياء عارضة في الكتاب عن المحاور الخمس مثل القدر والقدرية وحقيقة الروحانية في الإسلام والرد على الإلحاد وأشياء أخرى كثيرة، مما يجعل هذا الكتاب نقلة فكرية لمن سيقرأه. وهذه هي لمحة بسيطة جدا عن الكتاب، أتمنى أن تنال إعجابكم. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.